اذا مشاهدي متتبعي جريدة علاش تيفي، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي كنقلوه لكم من منطقة سيدي رحال اقليم برشيد. معنا اليوم امي رحمه، امي رحمه الشيوه لاله، يعني سمحوا فيها الاحفاد ديالها مشاهدينا. هي كانت كتسكن في الدار البيضاء، حاليا راه هي كتواجد في سيدي رحال بمنطقة سيدي عابد. حاليا راه الحالة ديالها صعيبة، غادي نخليكم غادي تعاود لكم القصة ديالها. ما تيبقاوش يسولوا فيا، يعني سمحوا فيك صافي سمحوا فيا تماما. غنخليكم مشاهدي علاش تيفي مع امي رحمه، هي اللي غتعاود لكم القصة ديالها، يعني القصة المؤلمة والحزينه. امي رحمه عاودينا القصة ديالك من الاول حتى الاخر. صديقة تحت الله، عاودينا الحاجة شنو وقع لك من الاول حتى الاخر، كيفاش وصلتي لهذه الحالة وشكون اللي خلاك وصلتي لهذه الحالة؟ اللي خلاني وصلت في هذه الحالة ولاد بنتي، حفايدك، حفايدي ولاد بنتي غيزلان الله يرحمها، ماتت ليا بنتي. وفي الاخر كيفاش وصلتي لهذه الحالة بحال هكا؟ ما بقيتيش قدي تزيدي؟ ما عقلتش، كنت لقيت راسي في الكومة في السبيطار. المراة اللي داتني ما تيش عرفتها شكون هي، هي هذيك. بقيت بشوية بشوية والناس كيعالجوني ويطلعوا فيا وداك الشيء. كان كاين شي واحد يجي يعطيني، تنقول له لا انا مبغاش الفلوس، انا باغا صحيحتي، ما باغا لا فلوس لا والو، راه الله الاول اللي كيعطي، راه كلشي يمشي. انا راه ماشي باغية دايرة هاد الحالة بالعاني، الله اللي بغاها ليا. انا كنت كندير مانكا، في الخارج، كنت كنصوتي فوق الحيوط. ملي كانت الصحة، كانت الصحة عرفتي بحال من الفوق تما اكثر من هكاك، كنت كندير رياضة. ودابا شحال في عمرك الحاجة تقريبا؟ دابا راه عندك قول شي 130 ولا 100. تبارك الله، كبيرة تبارك الله. إيه كبيرة والله ولدي، انا كبيرة ماشي. كيفاش وصلتي لهاد الحاجة بحال دابا؟ انا كنت ما عندي، كنت ضرني وليت غير شوية كندير هذاك المشاي، هذاك المشاي كنمشي به شوية حتى سمعت بنتي راها ماتت صافي. يعني بس انا غيبت ملي نت ما عرفتش راسي واش كنت مغيبه ولا كنت بغيت نسول على بنتي، قالوا لي راه ما كايناش خارجه. بنتي راه ماتت ليا غيزلان، ما نقولش لك على غيزلان، غير سميتها توريك. هي اللي كانت ما كان هازني حتى واحد، كان هازني جيبي. نهار اللي ما بقاش عندي الجيب ما بقى عندي حد، كان هازني وهزني ذهبي، كان عندي الذهب. وسبحان الله كنت نشري الذهب ونخزن، نهار اللي بغيتو صبتو. كل خطره كنجبد دبليج، نجبد حلقات دوك الكبار اللي بالحجر تقال، نجبد داك سميتو هذا الطقم، نجبد التاج، كل خطره واش نجبد. ما بقى عندي والو صافي. هذايا عكس انا تمغطت. انا جيت لعند هاد المراة التهاميه هنا في سيدي رحال، ما كتعرفني ما كنعرفها، ما تجيني ما والو. شكون غادي يجيبني ليها؟ واحد السيدة خديجة، كنت ساكنة هي في ديك الدار تمايا وانا في الدار هنا. الاولى في الدار البيضاء. في الدار البيضاء في الرحمة. هي اللي عرفت جابتني عند هاد المراة التهاميه مسكينه، هي اللي هزاتك. واه انا واه شكون اللي هزني من غيرها؟ وحفايدك فين هما؟ ما عنديش، عندي غيتا وربيع، ربيع صغر منهم، غيتا وربيع وعبد السلام. غدروني غيتا وعبد السلام، غدروني. علاش غدروك الحاج؟ غدروني حيت زعما واش حيت سمحوا فيك ولا شنو؟ ماشي غير شحال سمحوا فيا، وانا غدرت راسي اكثر لان ما تكيستش على راسي. على زعما. على المال اللي خسرت عليهم، اللي باهم قال لبنتي كانوا عندي مشاو، جات خالته الله يرحمها، خالة راجل بنتي، قالت لي جيبوا ولادك يباتوا معانا. جات بنتي داتهم 6 الصباح كتدق عليا، قلت لها ما تديهمش. 6 الصباح كتدق عليا، قلت لها ما كاين باس، قالت لي راه قال لي دي عليا ولادك صدعوني. هادو حفايدك زعما؟ اه حفايدي. اللي كبرتيهم اللي كانوا. قلت لك راه من عند القابلة الحجري حنا التويميين، جابت لي عبد السلام هو الاول، عاد جابت لي غيثه لهاد الدراع هادي، وانا جالسة كنتسنى. هي بنتي ما جاها لا وجع لا والو، جاتها بحال الزحمة، قالت لي كاين اش كاين، قال لها با الله يرحمه يلا نديك. هي هذيك الزينة دينا للسبيطار، حيت هو كان معروف، كان كيختن الدراري، معروف في الدار البيضاء، معروف في البلدان، كيعيطوا ليه من كل بلاد يمشي يختن الله يرحمه. ما كون عرفتك غادي تجي وكون قلت لها توجد لك تصاورو وكيفاش كيختن. دابا الحاجة تيبقيتي بلا حنين بلا رحيم ملي خلاو؟ انا بقيت مني لله التهاميه وهاجر. دابا انت قلتي لنا الحاجة تبارك الله، انت اللي هزيتي حفايدك، هزيتيهم في يدك ملي عطاتهم لك القابلة، يعني وكيفاش انت كبرتيهم وداك الشيء هما خرجوا خايبين. دابا ملي كتقول لهم كنت باقا ديك الساعة لاباس، كي دايرة ماماك حاجة لاباس عليها وتهلاو فيها، راه اش كاين، اش دارت معاكم، اش دارت بابا كبرا لاح. انا كنقولها، نقول سميت راجل بنتي. ماشي مشكل، بلاش، راجل بنتك صافي، مالوش دار. ما فيهش الخير. علاش؟ ما بغاش حتى ولادو. هذا راجل بنتك؟ ايه ولادو ما بغاهمش، قالك هو باقي خصو هو يجيني باه الله يرحمه، قال لي ما اصلا فواسه، قال لي يا ولدي باقي باغي يسكر، باغي يقصر مع البنيتات، باغي يقصر مع البنات، وبنتك دابا عندها التوام. هادشي نهار اللي مشينا ديناها للطبيبه وقال لنا عندها التوام، من تما في المشاكل. هما بالعكس كان خصهم يفرحوا بهم. قال لك غادي ولدو يشرف الله يرحمه، قال لك ولدو زاد عنده التوام غادي يتسمى زعما شي واحد كبير، ولا الكبير هو الله، وباش حنا كبار تا ولدنا هاد الولاد، راه خصنا نكبروا باش نتزوجوا ونولدوا وليداتنا ونقريوهم ونتهلاو فيهم ونأدبوهم ماشي نتكرفصوا عليهم. واش وقع لك دابا الحاجة من بعد ملي وليتي في هذه الحالة وليتي ما تقدريش تنوضي، كيعيطوا لك كيسولوا فيك ولا والو؟ ما كاينش لي كان كيجي عبد السلام ساعة ساعة يجي شوية، تزوج بالبنت اللي كانت مرافق معاها ملي عندو هو عنده 14 عام وهي عندها 14 عام، تزوجوا. ايوا اليوم غدا يجي، دابا يجي، دابا يجي، دابا يجي، واحد النهار هو يجي. ملي جا قال لي غادي نجيب لك بنتي تشوفيها، قلت ليه وانا شفتك انت اللي باها، عاد غادي نشوف بنته، خصني نشوفك انت اللي ساكن هنا كبرتيه واللي انت اللي لاحق باك، وبنتي كانت خدامه في السبيطار كاتبه بشنون المدني اسمها غزلان مشنون المدني، وراجلي كان معروف على الصعيد الوطني، كانوا يدوه الناس للبلدان، ماشي حجام، فرملي كيختن. لا فهمتك الحاج، فهمتيني كيفاش. الدبلوم ديالو قداش شنو هوايا، بين ما راه كيختن، ماشي غا حج فرملي وكيختن وصافي. ما بقاوش كيسولوا عليا لا عبد السلام ولا غيتا. مازال عبد السلام يسول فيا، ملي تزوج ما بقاش يسول عليا. دابا انت الحاجة اش بغيتي من المغاربه، الناس اللي غيشوفوك في الفيديو شنو بغيتي منهم، اش كطلبي منهم؟ نطلب منهم يعاونوني ويعاونوا لي التهاميه وهاجر، هما اللي هزيني. راه ما عندي، ها عباد الله، ها عباد الله، راه ما عندي حتى شي واحد من غير التهاميه وهاجر، هما اللي عندي. راه انا ما عندي مال، ما عندي جاه، وهذا مكتوب الله، هادشي مكتوب عليا، ما عندي ما ندير اللي عطاه. الحاجة واش تقولي للناس اللي بحالك اللي عندهم جداهم وداك الشيء، اش خاصهم يديروا على قبلهم باش ما شوف، صلى على النبي، اللهم صل على رسول الله. اللي عنده ميمتو وباه يتهلا فيهم، واللي عنده جداتو يتهلا فيها، راه ما يدوم الا وجه الله. راه اليوم عليا وغدا عليك، احنا راه ماشي مخيرين، حنا راه مسيرين في هاد الدنيا. الدنيا راه ماشي ديالنا، ديال الله، حنا راه مسيرين، حنا c'est rien du tout حنايا والو. اخر حاجة كتقوليها للمغاربة الحاجة باش نقطعوا معاك، واخر رسالة كتوجهها لحفايدك الا شافوا هاد الفيديو شنو كتقولي لهم؟ واش غنقول لهم؟ هما يساوني غيتا، عبد السلام، ربيع، انا عمري ما نسيتكم. واليوم الصباح وانا تنبكي وجبدتهم في خاطري بقيت كنبكي، قلت انا عندي حفايدي وما كنشوفهمش. انا عمري ما عقرتكم، وانا اللي كبرتكم، ماشي امكم ولا باكم، وانا اللي خسرت عليكم دم جوفي. انا مشلول المدني الله يرحمه، كان فرملي في السبيطار وريزكو، وكان كيختن الدراري، هذاك راه كان يمشي يختن الوليدات وما يتخلصش، الله يرحمه. عمرو تيقول لك لا ما عندهمش، ويشد الفلوس من عند الراجل ويعطيهم للمرأة، خلينا منه يقول يا سيدي كوني بهم تي وليداتك، الله يرحمه مسكين مات هو الرحمة هذا النهار. اش تقولي للمغاربة في اخر حاجة باش نقطعوا الحاجة، اش تقولي للناس؟ اللي عنده صحيحته يتهلا فيها، واللي عنده باهم ويمتو يتهلا فيهم، راه الله كيرضي عليكم ورضات والديكم. واللي هو ما عندوش ولقى شي حبيبه ولا حبيب يديرو امو ولا يديرو باه وتهلا فيه لما كان ما فحالوش. وحنا راه الدنيا ما دايماش، انا راه كنت كندير مانكا ما خليت حتى بلاد، انا ها الشونطيو ديالي هو هذا، انا كلشي كيشوفني دابا، الناس اللي كيعرفوني راه غادي يبكيو الا شافوني. والمهم الله يجعل ربي يدير تاويل لكل من هو واحد، والله يبزل بزلة الرحمة، اللهم ربي يغفر لينا وليهم. وانا ولاد بنتي ما بقاوش يسولوا فيا، غيتا وعبد السلام، اما ربيع باقي صار منهم، ما بقاش غيتا وعبد السلام كنقول فيها ما بقيتوش كتسولوا على جداتكم رحمه، شتي ورحمة اللي سمح فيكم باكم امكم وهزكم بشنون المدني، تكبركم وقراكم، وفي الاخر انتم لحتوني، عمركم ما بقيتو سولتو فيا. كان كيجي يسول عليا شوية، ما تلاش يسول عليا عبد السلام. صافي بارك عليك الحاج، الله يجعل شي بركة. اذا مشاهدي علاش تيفي، امي رحمه كيف ما سمعتوا القصة ديالها الحزينة اللي كتقول ان الشي ورحمة الحاجة، مرحبا امي رحمه، اللي سمحوا فيها عائلتها ويعني الناس اللي بغاو يتواصلوا معاها، غنخليو الرقم ديالها مشاهدينا اللي بغى يتعاون معاها. يعني كاينه واحد السيدة هنا هي اللي مكلفة بالسيد رحال، يعني اللي شاف الفيديو ديالها يتواصل معاهم يعاونهم، راه محتاجه للدواء ومحتاجة بزاف الامور. مشاهدي علاش تيفي، كنتم معنا من منطقة سيدي رحال. كنشكركم جزيل الشكر على حسن التتبع ديالكم، والى فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.